وحياكم الله على مخيم تكيه. مثل ما شفتم نجيكم مكانكم اللي انتم تبون ونطق لكم واسعار خيالية. رقم الجوال 0545726377. حياكم الله، موقعنا القصيم عنيزه. وما شاء الله ما شاء الله، وش هالزين وش هالزين وش هالشغل وش هالسنع. هذا مخيم تكيه او جلسات تكيه، ناتيكم حيث ما تريدون. شوفوا الربيع، شوفوا الزين. وطبعا مثل ما تشوف احنا داخل الديرة ما بعدنا، انت اختار المكان وارسل ال location وانا اجيك واطق لك واظبط لك واستمتع، وكل اللي عليك فقط اتصال. وحياكم الله. منقل، فرشات، تكيات، رواقات، خيام، ضيافة، شاهي، قهوة. حياكم الله ويا هلا ويا مرحبا مليون. معكم ابو صالح، لا تخلوننا.